الجميع. Donc القرعة امريكا، النتائج غادي يخرجوا نهار 6 ماي اللي هو اليوم. ولكن الا قرينا مزيان غادي نلقاو بان at noon، يعني مع 12، مع 12. دابا حاليا راها 12 و 45 دقيقه، ولكن راه ماشي 12 ديالنا وانما 12 ديال ميريكان. Donc الا جينا لهنايا غادي نشوفوا بان الوقت عندهم يلا دابا 8 و 45 في واشنطن. ولايات واحدة اخرين راه باقي الحال يلا 6 الى اخره. Donc تقريبا في المغرب غادي يكون الاعلان عن النتائج مع داك 4 ديال العشيه، يعني 4 بعد الزوال تقريبا. غادي نجيو ندخلو لهنايا، voilà، غتلقى واحد الترحيب، غادي دير continue. هنا غادي تلقى ال confirmation number. هاد ال confirmation number غادي تلقاوه normalement في الورقة اللي اولا في ال reçu اللي عندكم النهار اللي تسجلتو. غنوريكم واحد النموذج. وهنا غادي ديروا الاسم العائلي ديالكم، وهنا غادي ديروا السند الازدياد، وغادي تدخلوا هاد الكود هذا وغادي ديروا submit. تقبلتي غادي تخرج لك واحد اللعيبة كتقول لك بانك راك تقبلتي. ما تقبلتيش غادي يقول لك استنادا للمعلومات اللي عندك راك ما تقبلتيش. Donc غادي تخرج ب l'anglais. Alors تحياتي، وغادي نوريكم دابا النموذج ديال هاد الرقم هذا. غتلقاو هنايا ال confirmation number. هاد ال confirmation number هي الرقم اللي غادي تدخلو تما، راه كيكون كيبدا ب 2024 وواحد le code راه فيه 16 ال caractères، فيه 16، 1 2 3 الى اخره حتى 16. Donc هذا هو الرقم اللي غتدخلو تمايا. من بعد غادي تدخلوا last family name، يعني الكنية ديالكم، وهنا السند الازدياد، كل واحد فوقاش مزيود، وغادي تدخلوا هذا الرقم هذا وغادي ديروا submit. غادي يديكم نيشان يقول لكم يا تقبلتو يا ما تقبلتوش. Alors تحياتي للجميع وحظ اوفر.